إخوتي أخواتي الأحباء، وأما سفر الأحبار وهو السفر الثالث من أسفار التوراة، فإنه يتناول المواضيع التي تخص العبادة والطقوس الدينية في داخل المسكن المقدس. وهذا الشيء نجده في الفصول 16 الأولى. وأما من الفصل 17 حتى نهاية السفر، يدعو الله الشعب إلى عيش القداسة في حياته، والتي سيستمدها منه حيث نسمعه يقول: كونوا قديسين لأني أنا الرب إلهكم قدوس. هذه الكلمات مهمة جدا، فهي تذكرنا بالوصية الأولى للإنسان آدم. فعندما يستمد الإنسان القداسة من الله، وعندما يشاركه في استراحته المقدسة في يوم السبت، يخرج من ثم إلى العالم لينشر قداسة الله. وفي سفر الأحبار نجد مثل هذا التعليم. فالمؤمن اليهودي الذي يستمد القداسة من خلال العبادة والطقوس الدينية وفي داخل الخيمة المقدسة، مدعو إلى أن ينشر ويعيش هذه القداسة في حياته اليومية في وسط العالم الذي يعيش فيه. ونقرأ من ثم في سفر العدد عن الكثير من الأحداث والمغامرات التي عاشها الشعب في البرية. فبعد أن حل مجد الرب على المسكن المقدس والذي يحتوي على كلمته، بدأت عمليات التحضير والتنظيم وتعداد الشعب واستكمال الشرائع والوصايا من أجل متابعة المسير نحو أرض الميعاد. إلا أن طابع هذه الأحداث مؤلم، فالله القدوس والموجود في وسط شعبه لا يتحمل حضوره أي خطيئة أو نجاسة، فسينقي الله شعبه في كل مرة يخطأ فيها، وينتزع من وسطهم الشر والخطيئة. ولكن ما أغضب الله حقا من شعبه هو تذمرهم الدائم والمشكك بقدرة الله. فقد كانوا يتساءلون: هل الله قادر على أن يعتني بهم خلال مسيرهم في هذه الصحراء الموحشة؟ هل يستطيع أن يؤمن لهم الطعام والشراب؟ هل هو قادر على إدخالهم الأرض التي وعد بها إبراهيم أبيهم؟ كل هذه الأسئلة المشككة جعلت شعب الله إسرائيل يخطأ إلى الرب، ناكرا نعمته وناسيا ما قد صنعه لهم من الوقت الذي أخرجهم فيه من مصر بقوة كلمته وعظيم آياته وخوارقه. حتى أن موسى وهارون هم أيضا سيخطئون بسبب الشعب، وسيحرمون دخول الأرض مع الشعب. فكان العقاب الإلهي هو أن يبقى الشعب في البرية مدة 40 سنة إلى أن يقوم جيل جديد مكانه ليدخل الأرض. ومات الجيل القديم وأيضا هارون ومريم أخته في البرية، وسيموت موسى أيضا على جبل نبو. وأما الجيل الجديد من الشعب فسيدخل الأرض بقيادة يشوع بن نون. أخيرا يختتم سفر تثنية الاشتراع أسفار التوراة، إلا أنه يفتتح في الوقت عينه الأبواب أمام مجموعة أسفار التاريخ. فسفر تثنية الاشتراع هو في الحقيقة بمثابة جسر يربط بين تقاليد خبرة الشعب في سيناء وبين تقاليد خبرة الشعب في الأرض. فهو ينطلق من الأسفار الأربعة الأولى ويدخل فيها لاهوتا غنيا، حيث نرى الله يدعو شعبه على لسان موسى بأن يكون علامة حضوره في العالم، وأن يعيش في أرض أعطيت له بحسب شريعته المقدسة، وبطريقة تصل فيها كلمة الله إلى أعمق نقطة في حياته وتطبع على قلبه. إخوتي وأخواتي الأحباء، تكشف لنا أسفار التوراة عن رغبة الله القدوسة في أن يسكن مع الإنسان بعدما خلقه، إلا أن الخطيئة التي دخلت العالم بسبب سوء اختيار الإنسان حالت دون أن يتم هذا الأمر.
مما اضطر الله إلى أن يختار شعباً ليسكن في وسطهم في مسكن مقدس ليستطيع من خلاله أن يعيد البركة إلى العالم وإلى الإنسان. ولكن ستكون هذه السكنة بمثابة مرحلة تحضيرية وصورة مسبقة عن سكن الله الحقيقية في شخص ابنه يسوع المسيح، حيث نقرأ في إنجيل القديس يوحنا هذه الكلمات المقدسة: في البدء كان الكلمة، والكلمة كان لدى الله، والكلمة هو الله. ونقرأ أيضاً: والكلمة صار بشراً فسكن بيننا فرأينا مجده مجداً من لدن الآب لابن وحيد ملؤه النعمة والحق. إخوتي أخواتي الأحباء، ينتهي لقاؤنا اليوم هنا، إلى أن نعود إليكم في فيديو جديد حول أسفار التاريخ.